مساء الخير، مساء النور، مساء كل حاجة زوينة، تمسوا بالخير يا رب. كما كتشوفوا هاد الايام وليت كنصور لكم فيديوهات بالليل. المهم كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شفتوا العنوان ديال la vidéo، شفتوا ال miniature، عرفتوا الفيديو علاش غادي يكون. صراحة اليوم السبت اصلا خرجت معطلة، normalement كنخرج مع ديك 1:30، فاليوم ما خرجتش لديك 3، يعني وصلت معطلة للدار، ولكن عيانه وتعبانه وكل شيء، ولكن لقيت اكبر مفاجاة في الدار. اجيو تشوفوا معايا شكون، اجيو تشوفوا معايا شكون لقيت. تن تن الحاجة جات عندي. السلام عليكم بنياتي، توحشتكم من عرس وكاينه ما كيتشدكم بنتي، توحشتكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك بخير؟ الحمد لله والشكر لله. الا كنتو غنتوما بخير حتى حنا بخير، اللهم لك الحمد. الله يحفظكم ويحفظكم بنياتي. جات الحاجة يحفظكم، الله يحفظكم. تخليك لي صراحة العيد ديالي كله مشى فاش شفتك، والله العظيم توحشت. شفتي من نهار العرس ما جات عندي، كنهضر معنا في التليفون. لا اله الا الله محمد، هي سنة الحياة هذه. هذاك الشيء اللي كان زريعه البنادم بنيتي، هذاك الشيء اللي كان. ونشوفوا المفاجاة الثانية شكون اخر. طبعا هذا زوجي شنو ده تيتيتو لامي ما جات عندي. ورحمة الله وبركاته. انا جينا عند بنتنا حتى حنايا. عمركم شفتوا شي ضياف جايين وجايبين معاهم العشاء؟ ايوا راه الله يكون في العون، خدامه. هذا torchon، هذا torchon ديال مخل هذا ال cornichon، حنا هذا ال cornichon والفلفله كيرقدوهم سان ونص اليوم. والله شوف شوف شنو قال، اش كيدير، شنو تما كيدير شلاضه. اليوم معاونين كلشي معاون، نهار كبير هذا. فرحت بزاف. انا جم فاش قال nasılsın? İyi. Ne yapıyorsun? Geziyorum. هاي انس بيه هو ولد خو احمد. ها؟ يا bir şey yok. Tercüme gerekiyor. Babası nerede? Arkada mı? Babam aşağıda. Gelecek. Tamam. Gel gel gel. Evet شوف كلشي معاون، كلشي كلشي معاون. علاش حنت على حادقه بزاف؟ حنت تبارك الله مع الحداقه باللي عطاني، وانا ما خليتهمش يديروا، ما خليتهم يديروا في يدوم في الماء، كلشي وجدوا تبارك الله ما شاء الله عليه. ما تخوصوش عافاكم. انا من غير بثانيه، من غير البطاطا اللي قاديت. شوفوا الحاجة، ها شوفوا الدجاج لما حمروه، خفتي توحشتو. اوف ريحته كتشهي هي الصراحة. الحاجة عزيزه علينا. واش قالين بابا؟ بابا تا هو جا. Nasılsın iyi misin? İyiyim sağ olun. Allah razı olsun. Nasılsın? Anneciğim merhaba. Hoş geldin Ali. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Nasılsın? Yallah şükür. Bir selam yolla. Merhaba. لا تقولوا راجلي ما حادقش، لا لا ما تقولوا راجلي ما حادق. Ne yaptığımı çekiyor mu? Evet çekiyorum. انتم ما عندكمش لا راجلي حدق مني. صراحة هو كيدير كل شيء. انس صراحة الاتراك كثير هم كيديروا. هذه فين بعدا ما نعرف. البنات commentez من تحت واش كاع رجالكم الاتراك كيشقاو؟ كيشقاو. كنشوف بزاف الاتراك كيشقاو. لا تبارك الله ما شاء الله اللي حادق كيدير كل شيء صراحة، وكيعاون حتى في الكوزينة. الله يرضي عليك. هو اصلا داير بحال القنيه، عزيز عليه عال سميتو هو شلاضه بحال ماما. انا شلاضه هادشي ما عنديش معنا، عطاني شي دجاج محمر بالمرقه او البسطيله. وزمان اليوم العشاء غدا يكون دجاج محمر بالفريت وبشلاضه وبالمريقه ديالو. هاي المريقه هنايا ترن ترن ترن، هادشي كيشهي. خوت هذه هي الطويبله ديالنا، العشاء المغربي مع الاتراك. كما كيبان لكم الدجاج محمر اللي وجدات لينا جده، الفريت، اليوغورت طبعا ضروري خاصو يكون، la sauce ديال الدجاج، سلاطه، torchon ضروري خاصو يكون فوق الطابله ديال الاتراك، واخا الطبلة ماشي مشكل. ايوا هذه هي العائلة التركية والعائلة المغربية، ماما الزوج ديالي. بابا، خويا علي، جداتي، ولد خو انس. هذه هي العائلة ديالنا كلها اللي كاع الناس باغي يتعرف عليها. ابات ودابا غادا نبداو الماكلة بصحتنا وبصحتكم، وسمحوا لينا اللي كتوحم ولا شي حاجة تسمح لي بزاف بزاف هذا الفيديو. كتزقوا دابا غنبداو الماكلة، مرة بداو عليا وانا باركه كنصور لكم فيديو. فاش كتشبع الكرش اش كتقول للراس؟ كتقول غسل الماعن. non غسل الماعن. انا غنصدمكم. شوفوا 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 الروينه. انا عندي الماكينة من نهار اللي خديناها باقي ما استخدمناهاش. ديما اش كان؟ بالسني زمان انا مش شاي kullanmadan biz kullanmadık. جوج كيسان جوج تباصل اش غتخدمي عليها؟ انا شي اصلا هذه خداها هو واحد من هنا، يعني فاش كان كما قلت لكم كما شرحت لكم في الفيديوهات الاولى، فاش كانت العمر ديالو قولوا لي نتوما 20 سنة خدا هادشي كامل وخلاه عندهم حتى النهار اللي تزوجنا حنايا. باش دابا geç sen daha duymadın mı? Ben seni tanımadan 3 sene önce aldım bunları. ها باقي ما تعرفش عليا واش راه هاد سميتو هوايا. قول لي نتوما خداو الماكينة هذه ديال الغسيل، خداو المصبانه، الفران هذا. ولا مسحتي ما خليتيش. بعد ما سميتو هواية تعشينا وجمعنا الروينه اللي كانت هنايا كمان، هاي حطينا كلشي الماعن هنايا داخل كيتغسلوا. فطبعا السي احمد اليوم. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatice annemize çay yapacağım. Allah. Kim yapacak? Ben mi yapacağım yoksa sen? Ben yaptım fark etmez. Tamam. Onu yapacak. هو غيقاد لكم اتاي تركي على اصوله. خليكم معايا. بعد ما سميتو هواية تعشينا وجمعنا الروينه اللي كانت هنايا كمان، هاي حطينا كلشي الماعن هنايا داخل كيتغسلوا. فطبعا السي احمد اليوم. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatice annemize çay yapacağım. Allah. Kim yapacak? Ben mi yapacağım yoksa sen? Ben yaptım fark etmez. Tamam. Onu yapacak. هو غيقاد لكم اتاي تركي على اصوله. خليكم معايا. Evet Ahmet Bey, bugün bu akşama ne yapacaksın? Çay yapma sırası bende. Bugün kayınvalideme çay yapacağım. Hatice. قال لك كاين Arkadaşlar bugün اليوم اتي عليه هو لانه الوالدة كاينه كيقول ماما طبعا. Çayımız var. Bu çay kilosu 30 lira, bu çayın kilosu 50 lira. قال لكم كاينين جوج الانواع ديال الاتاي، كاين هذا الكيلو ب 30 وهذا 150 ليرة. Kayınvalideme kaliteli çay aldım. قال لك عند كاين الوالدة خاصني ندير لها اتاي زوين. Gördüğünüz gibi böyle. كاين هو كيجي عليها هكا des pochettes des sacs. Aynen böyle. Böyle tek tek. كاين بوشيتات. Aynen. Tamam. Böyle bu şekilde. Bunun içine Şimdi şu anda biz Fas'tan çaydanlık farklı. Ha, böyle bu şekilde. Ha. Bunun içine atıyorum. Ama öncelikle bu ne yaptı? Kaynadıktan sonra demleyeceğim. Bir saniye. أول حاجة هذا عمره بالماء. Aynen. بعد ما كي يسخن الماء مزيان يغلي مزيان. كنحطوا بوشيطه وحده من هاد اتاي، من بعدها الماء اللي غلا هنا كنرجعو نكبوه هنايا ونعاودو نعمرو هنا ونخليوه على نار مهيله. ها سير. Kaynayınca içine dökeceğiz, demlenmesini bekleyeceğiz. Tamam. Ondan sonra altına bir daha su koyacağız. Hem demlenmiş olacak hem kaynayacak. تمام. قال لكم فاش كان كما شرحت لكم انا، فاش كان كيغلى الماء كنكبوه في الفوقاني، بعد ما من بعد الثاني كنعاودو نعمروه منها. الفوقاني راهو كي يعني كيطيب على مهلو، والثاني تا هو كيبقى يغلى الماء ولكن تحت نار مهيله. Onu ateş böyle mi yoksa kısa ateş? Yok, kaliteli böyle. Yok, kısa şey ateş için. Ha, nasıl? İstersen küçültebilirsin. ها böyle بحال هذا الشكل هذا كتكون على ها كتكون على نار مهيله. الا كانوا جاو عندكم ضيافين مثلا باقي ما جاوش حنت هنا siz burada şöyle söyleyeyim, Türkler çok çay içiyorlar. Oo, Türkler zaten çaydan vazgeçmez. En çok sevdikleri burada şey çaydır yani. Çay. Tabii çay. Neden? Yabancı futbolcular bile geliyor. Snyder mesela çay reklamında oynamıştı. Evet. Çay içiyordu, Türk çayı. Wesley Sneijder tabii reklamı vardı, reklam yapıyordu. Ondan sonra Alman futbolcu Podolski o da çay reklamında oynuyordu. قال لك كاينين بعض اللاعبين عندهم كيموتوا على شي حاجه سميتها اتاي، وبعض اللاعبين كيديروا اشهار. Evet. Bizde çay mesela çalışırken Evet. Paydos oluyor, çay içeriz. Yorgunluğu alır yani. Bizde öyle bizim şeyimizde. قال لكم هو مثلا فاش كيكون في الخدمه ولا الاتراك بصفه عامه فاش كيكونوا في الخدمه، فاش كتكون ديك الساعه ديال الاستراحه خاصهم يشربوا اتاي باش كيحيد لهم داك التعب. Biz yani, paydoslarda çay içiyoruz mesela iş yerinde. Olan çay. Belki sen çay içmedin ne olacak? Hasta oluyorsun. Allah korusun. Siyah kal. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi burada yapmamız gereken. دابا بما أن الماء غلا. Evet şimdi bunu المرحلة الثانية. alıyoruz. İyi. Öyle bunun içine gördüğünüz gibi. Dök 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 dök. Tamam. Döktüm. Şimdi buna yeni su koyacağız. Tamam. Bu demlenecek. Yani bekleyeceğiz çıkmasını. هذا غنعمرو بالماء كما قلت لكم، وهذا غنخليوه حتى يطيب على خاطر خاطره، ولكن ماشي تحت العافيه of course، فوق من هذا غيطيب. دابا غادي تقولوا آو كيفاش اتاي غيطيب فوق الماء؟ حرقت صبعي حرقت صبعي. Aynen. Arkadaşlar suyumuzu koyduk. Şimdi bu kaynayacak tekrar. Bu da çıkacak. Bunu da böyle üstüne koyuyoruz. Tamam. Ve gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir tane kaşık alacağız. Arkadaşlar. Aman dikkat et. Bir tane kaşık var. Bıçağı da edelim. Bu değil. Ha, küçük kaşığı. Mesela bu olabilir. Tamam. Onu böyle bu şekilde. دابا هو كاينين بزاف ديال الانواع هنا في تركيا، كاينين بزاف ديال الانواع ديال الاتاي، ولكن هو بغى يستخدم هذا الاتاي لانهم هما كيشربوه بزاف باش سميتو هوايا. دابا خاصو يهبطوا لتحت باش يطلق داك اتاي كل اللي كاين في هاد ال pochette. Daha iyi çıkması için. Yani هنا في تركيا الناس bu şekilde. كل وحده واش من اتاي Bu daha güzel. Bu daha ama قال لك هذا احسن. Bunun kilosu 50 lira, onun kilosu 30 lira. Ama lezzetli var yani. Birazdan içince göreceksin. Tamam. ودابا احنا كنعمروا Evet şimdi çerezlerimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha onu da koy. Kayınvalidemize iyi bakmamız lazım. Aynen. Sadece kayınvalide ben. Aynen. Ben? Tabii sana da. Bak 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 bak. Aşkıma ne yapıyor? Evet çayımız hazır. Çay hazır mı? Hazır. Şimdi tamam. Çayımızı. Şimdi arkadaşlar çayımız hazır. باش تعرفوا انه كيحطوا المعلقات وسط الكاس. Şimdi çayımız hazır. Tamam. Bunu böyle alıyoruz. Bismillah. İşte çay budur. Çay bu. Bak gördün mü bak. شوفوا اللون ديال اتاي. Kalite, kalite. Kalite, birinci kalite çay. دابا هما خاص اتاي يكون اللون ديالو بحال اللون ديال الدم الغزال. Şimdi senin büyük anne içecek. Tamam. Çayın kalitesini anlayacak. Tamam. اول حاجه كيخويو اتاي بحال هذا الشكل هذا على حسب كل واحد، كاين اللي كيبغي اتاي شويه ثقيل كيقدر يزيد la dose ديال اتاي حد هنايا، كاين اللي كيبغي خفيف كيقلل من هاد الكميه ولا هاد ديال الماء يدير اقل. بحالي انا كنشربو خفيف صراحه. Şimdi evet. تمام. ها واجي تشوفوا اتاي دابا. اتاي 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 اتاي. ما غاديش نقول لكم اتاي من نعناع لانه هذا اتاي تركي تركي تركي، ما فيه لا نعناع لا والو، على الماء Türkiye'de واتاي. çay. Türkiye'nin en meşhur içeceği. Yani ne kola, ne ayran, يعني قال لك في تركيا الحاجة المشهورة هو اتاي، ne kola, ne ayran, ne başka. لا اتاي لا مناضه لا كولا لا لبن لا حتى شي حاجة، لا زعتر لا حتى شي حاجة، غير اتاي هو اللي مشهور. كما قلت لكم هادو وجدناهم دابا تركيا غادي نمشيو. شاي. وبالاضافة هذا ما خاصوش يتحيد فوق البراد، ها Altı فوق yanı kalıyor ki sıcak olsun. ما خاصوش يتحيد فوق من البوطه، ها هو راه شاعل ليه ومخليه على نار هادية، هذا غيبقى هنا يسالو من اتاي. Anneme çaydan. Şimdi Hatice anneye. شوف oradan bak bak. Hadi hadi kalk. Maymun gibi.